بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم خاوتنا، ان شاء الله تكونوا لاباس. Bon، الفيديو هذا ان شاء الله، الفيديو هذا الاخر قبل العيد، ان شاء الله تعيدوا بالصحة والعافيه. في الفيديو هذا حبينا الفيديو هذا عندنا واحد ال problème في الطوموبيل هذه، ما استغربوش لي راهي موسخه هكذا. دوك ما جاتناش على هذه، جاتنا على جال dératé، تزيد تنقص، دخل دخان كحل، ما تحكمش روحها، تنوض ما تنوضش، كل مرة كيفاش. المفيد هذه ما لقاولهاش ال problème، حوسوا حوسوا ما لقاولهاش ال problème. كي جات ولا حنا تعرفوا العقليه، مرحلة بمرحله، étape par étape، نلقاو المشكل ان شاء الله. باش بدينا حنا نحينا ال mémoire خاطيه، بدينا بال هذا starter automatique، starter يزيد ينقص l'accélération، capteur TPS خاطي، هذا خاطي، volant moteur خاطي، arbre à cames خاطي، les injecteurs خاطين، la bobine خاطيه. كي نقول لكم حنا خاطين يعني حنا عندنا la pièce de rechange، هذا ماشي نروحو نشريو، نبدلو تاعنا ونركبو نخدمو. مفيد حنا ما لقيناش فيها حتى خلل، يعني قطع الغيار الكهربائية تاعها كامل بما فيها من mémoire لاباس عليها. وراح يكون المشكل، راح يكون المشكل هنا في ال faisceau باينه. نحينا حنا ال faisceau complètement من ال mémoire حتى لهنا نحيناه، هذا تاع alarme خاطي، هاوليكم في الارض، وتبعناه تبعناه خيط بخيط، اخر تشوف تبعناه. Bon، حنا غلفناه شوية هكذا، كاينين خيوط مقطعين وكذا، غلفناه مستيكيناه، لحقنا لل défaut. حكم تشوف هاوليكم ال défaut الاولى، لقينا هذا مقطع، تبين هذا مجروح، ها ويقيس فيه هذا، هذا ثاني مجروح، وهذا مجروح. مفيد لقينا اربع خيطان ولا خمسة مجروحين، هذا لقيناه مقطع خلاص. وين كانوا يقيسوا هذو؟ هكذا يقيسوا في la boîte، هاي لك بلاصتهم اللي يتحطوا عليها، هاي البلاصة تاعهم يتحطوا عليها، ها كيما راكم تشوفوا فيها هنا، نعطيكم بصبعي، ها حتى في الخيط déjà كاين في الخيوط شوية مشوفين، هاي ليك هنا، هاي وراهي باينة وكان واضحة وين كانوا يقيسوا. Donc ان شاء الله حنا شادسيوهم، نظفوهم، نريقلوهم bien ونركبوهم ان شاء الله ونوضوها ونشوفوها كيف تنوض. حنا هذه mais كرهتنا شغل في المنوض، مش تنوض، مش طوموبيل خلاص. دوك حنا ان شاء الله نوضوها ونشوفوها، الله المستعان. عاودنا نوضناها، لقيناها ال problème كيما قلنا لكم في les faisceaux هذوك اللي رانا هاوليك خدمناهم وعلقناهم بعدنا على باش ما يفروتيوش في الباطا. هاي الدور bien، عندها شوية خدمة في الشاكمه، عندها بابيو عيان، عندها شوية صوالح. هو الحق هو قال لي خويا ريقل لي ال dératage، هو انسان bricoleur، قال لي ريقلها لي برك، علاش راهي dérater ما تاكسيليريش دير دخان كحل. Dommage حنا ما صورناهاش كيفاش كانت، ما يهمش. دوك حنا بيت القصيد، واش اللي حبيت نقول خاوتي، كي يصرى لكم dératage exemple تبدل capteur زوج ثلاثة ما تلقاش ال problème، روح لل faisceau تبعوا وين البلايص اللي فروتيو ويقيسوا في la boîte، يقيسوا في ال bloc، يقيسوا في كشما بلاصة، ديري في الخيطان ثم تلقى مجروحين الله يقيسوا في بعضهم، يدير لكم ال problème هذا. donc حنا ان شاء الله حنا اللي قلناها له، دوك نعيطوا له جاي ريكيبيريها ويعاود يكمل الصوالح اللي مازالوا. باش نقول خاوتي صحة عيدكم، تعيدوا بالصحة والعافية وتلاقاو في ساعة خير ان شاء الله. السلام عليكم.